Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Donc, ala barakatillah, on entame la suite du cours de l'amortissement et notamment le mode d'amortissement constant ou l'amortissement linéaire. Alors, كيف ما شفنا في les vidéos اللي قبل, c'est que à chaque fois le comptable خاصو يحسب واحد les éléments, à savoir l'annuité, le cumul d'amortissement et la VNA. Donc, هاد les éléments qui تجمعوا في واحد le tableau اللي سميتو le plan d'amortissement. Alors, le plan d'amortissement, خاص يكونوا فيه bien sûr 5 ديال les colonnes. La première colonne كيكونوا فيها les années, la deuxième colonne كتكون فيها la valeur d'entrée, يعني بشحال دخلت ليا هذيك لي موبيليزاسيون بشحال مقيده عندي في لاكتيف ديال البيلون. La troisième colonne كيكونوا فيها les annuités. La quatrième, le cumul d'amortissement ou le ما يسمى ب l'amortissement cumulé. Ou la dernière colonne liée à la cinquième, qu'est-ce qu'on fait la valeur nette d'amortissement, la VNA. Alors, بالنسبة la colonne ديال les années, أشنو خاص يكونوا فيها؟ مثلا عندي واحد لي موبيليزاسيون اللي لا دوري دو ديالها 5 سنين. دونك شحال خاص يكونوا عندي من اني 5 سنين. دونك غيكون عندي 5 ديال لي لين pour les années. Alors, نشوفوا un exemple pour bien comprendre ce qu'on entend par le plan d'amortissement. Alors, l'exemple qui est l'entreprise. Le 10/1/2010, l'entreprise X a acquis une camionnette de livraison à 432 000 dirhams TTC, TVA 20%. Elle décide de l'amortir sur 5 ans suivant le mode constant. Alors, كيف ما قلت لكم في لي فيديو اللي قبل سيكم ملي تقراو لي لونسي خاصكم تحبسوا تقولوا نستخلص لي زيليمون دو باز او لي زيليمون دو كالكول اللي انايا غنحتاجهم باش نجاوب على ليكزارسيس ديالي. دونك نعاودوا القراءه ونخرجوهم. الوغ لو 10/1/2010 هنا غادي نحبس وغادي نقول بلي لا دات دونطري فوقاش هاد لي موبيليزاسيون انايا دخلت عندي لاكتيف ديالي في البيلون دخلت عندي في لو 10/1/2010. دونك ها هو اول اليمون. Ensuite, l'entreprise X a acquis une camionnette de livraison. هنا عاوتاني غنحبس غادي نقول بلي شرات camionnette de livraison. Camionnette de livraison, c'est une immobilisation corporelle. Donc ضروري خاصكم تحددوا لنا حيت حتى هو كيلعب دور كبير. دونك عندي immobilisation corporelle. شراتها ب 432 ديال الدرهم TTC, TVA 20%. اشنو قلت لكم؟ قلت لكم بلي l'amortissement كيطبق على لا فالور اور تاكس وانا هذه اللي عندي تي تي سي. دونك غادي ناخذ هذه سي لا فالور دونطري تي تي سي ولكن خاصني ضروري نحولها لور تاكس. دونك كناخذ 332000 وكنقسمها على 1.2 حيت عارفين بلي لور تاكس كيساوي لا فالور تي تي سي مقسومه على 1,2. لو طو عندي هنايا هو 20%. دونك مقسومه دونك سي 422000 هي لا فالور تي تي سي نقسمها على 1.2. Alors, هذه غادي تعطيني la valeur d'entrée hors taxe هي 360,000. Très bien. Elle décide de l'amortir sur 5 ans suivant le mode constant. Donc, عرفت بلي نستعمل le mode constant أو ما يسمى بلو مود linéaire و l'amortir sur 5 ans. عرفت بلي la durée de vie ديالها 5 سنين. Donc, أنا خرجت les éléments. Donc, عندي la date d'entrée, عندي la valeur d'entrée, عندي la nature ديال l'immobilisation, عندي حتى la durée de vie ديالها. شنو باقي ناقصني لو طو d'amortissement constant. alors كيف ما شفنا في لي فيديو اللي قبل لو طو d'amortissement constant كيساوي ليا 100 مقسومه على لا durée de vie. انا عندي لا durée de vie هي 5 سنين. دونك غادي نجي وغادي ندير 100 مقسومه على 5 كتساوي 20%. دونك دابا عندي لي زيليمون باش غنخدم ترونكيل. شنو غندوز باش نعمر لو بلان d'amortissement ديالي. alors شنو قلنا؟ اول كولون كتكون عندي هي ديال لي زاني شحال لا دوري دو في ديال هذيك لي موبيليزاسيون. لا دوري دو في ديالها شفنا بلي هي 5 سنين. تري بيان. دونك وفوقاش دخلت ليا في لو 10/1/2010 2010. يعني غادي تبقى عندي في 2010 هذا العام الاول، في 2011 العام الثاني، في 2012 العام الثالث، في 2013 العام الرابع، وفي 2014 العام الخامس. دونك هذا الشيء اللي غيكون عندي في لي زاني 2010 2011 2012 2013 2014 وها هي كملات 4 سنين. تري بيان. نمشيو نشوفوا لا دوزيام كولون اللي هي ديال لا فالور دونطري اون اور تاكس. شنو قلنا؟
لا فالور دونطري اختك شحال لقيناها كتساوي 360000. يعني غادي نديرو 360000 في العام الاول، العام الثاني، الثالث، الرابع، الخامس. كيف ما عارفين باللي شرينا ايموبيليزاسيون دخلت عندي بلاكتيف بواحد لا فالور، كتبقى بهذيك لا فالور ما كتبدلش حتى النهار كتخرج وكتخرج بها نيت. حيت هادشي كيقولوا لو برينسيپ ديال لو كو هيستوريك. لو برينسيپ دو كو هيستوريك كيقول باللي باش تقيدات هذيك لي موبيليزاسيون في النهار الاول في لاكتيف هو باش غادي تبقى محدا عند لونتربريز كتبقى بهذيك القيمه. دونك 360000 غتكون عندي من 2010 حتى ل 2014. دابا ندوزو لو كالكول ديال لانويتي. الوغ نبداو لين باغ لين. الوغ نشوفوا لاني 2010 نحسبوا لانويتي. شنو كتقول لنا لا فورمول؟ باللي لانويتي كونستانت كتساوي ليا la valeur d'entrée مضروبه فوا لو طو d'amortissement constant مضروبه فوا m sur 12. نعاود نذكر بديك m sur 12 اشنا هي. m sur 12 هي لو طون دوزاج، يعني شحال خدمت ليا من شهر هذيك لي موبيليزاسيون في داك العام، شحال وهي باقا عندي. دونك تري بيان انا في 2010 فوقاش شريتها في شهر واحد، يعني من شهر واحد وهي عندي. دونك خدمت لي العام كامل من شهر واحد حتى شهر 12، يعني خدمت لي 12 شهر. Alors, شنو غتساوي هي لانويتي كونستانت؟ غتساوي هي لا فالور دونطري سيتادير 360000 مضروبه في 20% مضروبه في 12 sur 12 كتعطيني 72000. تري بيان. الوغ بالنسبه لو كومول دامورتيسمون ديال 2010 شنو قلنا؟ لو كومول دامورتيسمون هو الجمع ديال لي زانويتي من نهار دخلت، من نهار بديت كنابليكي على لي موبيليزاسيون لامورتيسمون حتى لهذاك العام اللي انا بغيت نحسب لو كومول دامورتيسمون ديالو. دابا انا في 2010 واش ديجا عندي حسبت شي انويتي؟ ديجا عندي دي زانويتي؟ لا، عندي انويتي وحده اللي يلاه حسبتها في 2010. دونك لو كومول دامورتيسمون غيساوي هذيك لانويتي 72000. Alors pour la VNA اشنو قلنا على لا VNA؟ كتساوي ليا لا فالور دونطري موان لو كومول دامورتيسمون. دونك وكنطبق لا فالور دونطري هي 360000 نحيد منها لو كومول دامورتيسمون اللي هو 72000 كتعطيني 228000. اي اون في دو ميم لي لين الاخرين. نشوفوا 2011 حتى هي لانويتي لا ميم فورمول وطون كو خدمت ليا 12 شهر، دونك غتكون لا ميم فالور. باغي بالنسبه ل 2012 2013 2014 غتكون عندهم نفس لانويتي حيتاش كاملين خدموا ليا 12 شهر، اي حيتاش بيان سور لو مود كونستون هذا. دونك فاش كاملين غادي نشوفهم باللي خدموا ليا 12 شهر في العام، غادي نجي من الديبار وكناخذ لا فالور دونطري اللي هي 360000 وكنقسمها على لا دوري دو في اللي هي 5 سنين باش كتعطيني شحال القيمه ديال لانويتي بارون. غتعطيني 72000. دونك كل عام خاص تكون فيه 72000.